السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ورجعت لكم من تاني بفيديو جديد وطاقة ايجابية جديدة وطاقة مستخبية جديدة. ربنا ما يحرمكم مني ولا يحرمني منكم. الله، ايه اللي انا بقوله ده؟ انت رامز اثر فيكي ولا ايه يا ام لمار؟ كل سنه وانتم طيبين يا حبايب قلبي. عاملين ايه النهارده بقى يا حبايبي؟ جيت بقى بفيديو كده بعد العيد بطاقه كده، وطلعنا من رمضان ورمينا الكسل بقى ورانا، وقمنا ايه العيد خلص، وبعد العيد بيتفتح احكي يا ام لمار ام لمار. مش بقول لكم في حاجه غير طبيعيه في الموضوع ده. خلص العيد على خير يا حبايبي، وقلنا بقى نقوم كده ايه نروق البيت. طبعا احنا منظفين تنظيفه عميقه في العيد، وهنروق كده من على الوش، وبعد كده بقى نشيل بقى السجاد والحاجات اللي احنا فرشينها كده عشان العيد الجاي. امال كل عيد هنهد حيلنا ونغسل ونعمل ولا ايه؟ يلا بقى قوموا معايا كده واتنشط انت وهي، ونقوم نشوف ايه هنعمل، ايه ننظف ايه يا حبايب قلبي. بدات باوضه الانتريه كده، او اوضه الضيوف او اوضه الجلوس زي ما احنا بنقول. نظفت بقى الكراسي والكنب وكده، وبعد كده هنشيل ايه حافظه السجاد دي. حافظه السجاد دي يا حبايبي فيها عندي ابيض كتير، فما بتتحملش. هي اول يوم العيد وتاني يوم تالت يوم تشيليه. هكذب عليكم اسيبها يعني تبقع وتغلبني في الغسيل؟ لا، بنشيلها وبنحط ايه واحده تانية من اللي احنا بنستعمل. خلاص ما حدش جاي عاد بيروح لحد. اول يوم العيد وتاني يوم احنا بنروح لهم وخلصت على كده. يوم عندي ويوم عندك وخلاص، مش نقعد بقى طول الاسبوع رايحين جايين رايحين جايين نفاضيين. كل سنه وانتم طيبين يا حبايب قلبي. وحشتوني كتير من الفيديو اللي فات. انا عارفه ان انا مقصره، ومش ما اقول لكم ايه، مقصره كتير كتير عليكم. حقكم عليا يا حبايب قلبي، وان شاء الله ربنا ما يحرمكم مني ولا يحرمني منكم، وان شاء الله هداني معاكم ايه على طول، ومش هسيبكم ابدا تاني ولا هبطل فيديوهات تاني يا حبايب قلبي. بس شجعونا بلايك حلو كده منكم وكومنت جميل يشجعنا، وصلوا على النبي في الكومنتات يا حبايبي. شايفين الجمال؟ شايفين الزرع يا حبايب قلبي؟ التوم اللي انا كنت زارعاه معاكم في القناه اللي متابعني. خلاص هنشيله اهو يا حبايب قلبي. كل سنه وانتم طيبين. اسفه جدا على ان انا مش معاكم يا حبايب قلبي الفتره اللي فاتت دي، بس ظروف غصب عني. تمام، ان شاء الله هرجع لكم تاني بحماس وطاقه ايجابيه جديده يا حبايب قلبي، ومش ابعد عنكم تاني. خلصت كده كنيسه اهون ترخيه كده ليا ام لمار، بس فرحانه برجوعي لكم يا حبايب قلبي. ربنا ما يحرمنا من بعضنا ابدا. زي ما انتم شايفين بقى كده ايه، كنست كده وشلت الحافظه الغاليه الجديده دي. اما مش كل يوم والتاني هنجيب حافظه بقى، الدنيا غاليه. فكنست كده بالشكل اللي انتم شايفينه. نظفت الاوضه كده اهو، مهما تكنسي في وسخه زي ما انت اهو يا حبايب قلبي. شايفين كميه التراب؟ طبعا علشان الارضيه مش متبلطه. نسيت اقول لكم انا عملت لها دكه اسمنت كده كمان طبعا على الوش عشان تنعمها كده معايا وانا بكنس اهو. ونفرش عليها تاني ولبس البوصه تبقى عروسه. او ننفض كده ننضف كده. شايفين كميه التراب يا حبايبي؟ ايوه كده. ورجع كل حاجه بقى مكانها كده، وبقت فل شمعه منوره اهو. نجيب بقى ايه حافظه تانية اللي احنا بنفرشها، ونحطها بقى كده في الارضيه يا حبايبي. بالله عليكم حطوا لايك بقى. ادي الحافظه بقى جبناها اهو، نفرشها برضو مغسوله ونظيفه. هنفرشها كده مكان التانية علشان خاطر ايه، برضو نحافظ على السجاده لسه نظيفه وبتلمع وشايفين بتبرق اهو. ولا مره عماله تقول لكم حطوا لايك. برضو هنشيل ايه، هننضف. شايفين الركنه الجميله ازاي يا حبايبي؟ وهنشيل بقى كل الهدوم والدنيا اللي انتوا شايفينها كده اهو. طبعا انا ما عملتلكوش جوله في العيد، بقول لكم انا كنت مشغوله جدا. شايفين الجو؟ شايفين الجمال؟ والله البيت بتاعي دون جنة ربنا ليا على الارض. اللهم لك الحمد على نعمه الرضا. بعد كده بقى هندخل ايه، ننضف كده الصاله بتاعتنا ونكنسها. ايوه كده. اهم حاجه الايه القموشن الاخير ده. تشيل بقى الهدوم بتاع كل واحد، يشيل هدومه كده. انا مش عارفه العيال دي الهدوم بتطلع من الدولاب لوحدها تمشي في الصاله ولا بتمشي في الاوض ولا ايه بالظبط، مش عارفه اهو.
وهنكنس بقى الايه الصلاه بتاعتنا من على الوش برضو كده. شايفين الحافظه دي هنسيبها زي ما هي حلوه كده مكانها. هنكنس بقى من على الوش كده يا حبايبي، نفضناها تنفيضه سريعه. طبعا زي ما انا قايله لكم الدنيا بقى نظيفه وممسوحه وكله تمام، ده بس ايه من العفار بقى بتاع كل يوم، التراب بتاع كل يوم كده اهو. مع اني مقفله المكان على قد ما بقدر، بس ايه لازم كده كنيس كل يوم كده من على الوش، وكميه تراب مهوله اهو الدور الارضي كده يا حبايبي. ايوه كده شطوره يا ام لمار. بس ايه رايكم في المقدمه بتاعت رامز جلال دي؟ رامز اثر فينا كلنا. اهو نكنس بقى كده قدام الباب السلمتين بتوعنا. شايفين كميه التراب يا حبايبي؟ ندخل بقى ايه على اوضه بقى ابني ونشوف بقى الدنيا عامله فيها ازاي. برضه نفس الكلام، الدولاب بيطرد الهدوم بره، انا ما اعرفش ولا عيالي هم اللي بيطلعوهم ما اعرفش. شايفين بقى الجو هنا؟ شايفين الشجره كده على الشباك؟ يا سلام تحت الشجر يا وهيب اهو، بس ما فيهاش برتقان بقى. هنلم بقى الايه الدنيا بتاعته كده، ادعوا له ربنا ينجحه. الكتب مرميه في كل ناحيه كده، هنلمها بقى من على السفره كده وايه ونظبط الدنيا. ايوه كده. كل بقى اللي يوصل معايا في الفيديو لحد هنا يدعي يقول ايه ربنا ينجحك يا محمد. اللي بيحب ام لمار يدعي لمحمد اهو. بعد كده بقى نمسك ايه الفرشه بتاعته وننضفها كده اهو. نظبط الملاية. انت حتى يا ام لمار ورد كده ومش عارفه ايه، اقول لكم الملايات دي قديمه يا حبايب قلبي، لسه ما جبناش ملايات جديد، فبنظبط الدنيا كده واحده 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 واحده. ايوه كده. دول كانوا بتاعت اوضه البنات، كانوا السريرين جنب بعض، وكنت جايبه لهم بقى ايه حاجات فرايحي كده، ورد وشجر وكلام من ده. طبعا هنظبط بقى الايه الكتب بتاعت محمد ابني اهو. ربنا ينجحه هو وأمة محمد جميعا يا رب، وكل من قال امين اهو. وده قرص الناموس اللي محطوط على السفرة دون، ما بنستغناش عنه، ولا نافع رش ولا نافع، لان احنا طبعا البيت في وسط الزراعة، فكل شوية ايه ناموس ناموس كده وبهدل اهو. هنكنس بقى كده وننضف برضو اهو. شايفين على الرغم ان احنا كنسين بقول لكم تنظيفة العيد ومش تنظيفة العيد، ولا نافع معانا تنظيف ولا نافع معانا حاجة اهو. ايوه كده. خلص بقى ايه تنظيف كنيس الأوضة كده والتنظيف، ونطلع بقى ايه نعمل بقى الطرقة كمان يا حبايب قلبي اهو. لفينا لفة سريعة كده على البيت كله، في ثواني في ثواني كنا مخلصين. سيب الشباك يهوي بقى الأوضة شوية ايوه كده. ايه رأيكم بقى؟ تسلم ايدك يا ام لمار. نطفي النور بقى ونطلع ايه نشوف بقى الأوضة اللي بعد كده اهو. ضلمنا بقى المكان كده حطينا الستارة على البوابة وشغلنا المروحة والدنيا بقت فل. نطلع بقى ايه نشوف الطرقة بقى نعمل فيها، نشيل بقى السجاد الفرو دون. شايفين المطبخ عامل ازاي؟ يعني كل اللي بيجيب يركن، مفيش حاجة بتتغسل ابدا ولا بتتعمل. هنمسك بقى الايه السجاد كده ننضفه وننفضه زي ما قلت لكم، احنا مش قادرين كل شويه نغسل ونعمل، لا هننفضه تنفيضه حلوه ونحطه في الشمس، وبعد كده نشيله ايه نركنه للعيد الجاي
ايوه مش كل شويه هو كفايه عليه يوم العيد وتاني يوم العيد، حلوه خالص. ايوه كده، لان السجاد ده بياخد غسيل الغلبه كتير وبيبهدل الدنيا، فاحنا خلينا ايه حلو كده نمشي عليه العيدين. وفرشت بقى بديل السجاد دون السجاد اللي انا بفرشه بقى على طول في الايام العاديه. فرشت كده المشايات كده بالشكل اللي انتوا شايفينه. نمسك بقى ايه نكنس، شايفين برضو كميه التراب عامله ازاي اهو. اللي بتعمل زي بقى في السجاد كده تكتب لي في الكومنتات. اما انا هنقعد كل يوم نشتري بقى بديل السجاد ونشتري سجاد لحد ما ربنا يكرمنا كده، وبعد كده ايه نشتري سجاد بديله ونبقى نسيب مفروش. ايوه كده. خلصنا كده يا حبايبي، فرشنا بقى السجاده التانية هنا، المشايه دي هنا، ونزلنا الستاره كده وخلصنا الدنيا. ندخل بقى ايه على المواعين. نقفل بقى الايه المكان ده وندخل بقى على المطبخ. طبعا لمينا الدنيا كلها في المطبخ، وشايفين كميه المواعين ما شاء الله، زي ما يكون كانوا ملمين مواعين الجيران اهو. بحبكم في الله يا اغلى واحلى متابعين في الدنيا. حطوا لايك واشتركوا في القناه اللي ما اشتركش، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم منا كل جديد. بحبكم في الله، واسيبكم في رعايه الله وامنه وفيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه يا اغلى الناس.